السلام عليكم، مرحبا بمجلة التحقيق الصحفي معنا في هذا الحفل. نقدم لكم راسي، انا الفنان المطرب زهير الحلو من مدينة الدار البيضاء. حنا الحمد لله انا ومجموعة من الفنانين الاخوان ديالي جينا لهذه المناسبة وهذه السهره، يعني بحضور عده فعاليات ديال عماله ومقاطعه الصخور السوداء. كنشكرهم بهذه المناسبة على هذا الحفل، وجينا باش مع خوتنا باش نحتفلوا بعيد المسيره، باش نحتفلوا بالصحراء المغربيه. والصحراء كتعني الشيء الكثير للمغاربة كاملين، فذكرى المسيرة الخضراء كتعني لنا الشيء الكثير بالنسبة لي وجميع المغاربه، فهي ذكرى عظيمه، ذكرى يعني كنعتزوا بها احنا كاملين كمغاربه. فضل المسيره الخضراء حنا يعني استرجعنا اقاليم الصحراوية ديالنا، والمغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، والحمد لله. كنشكركم على هذا الحضور ديالكم، شكرا. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بهذه المناسبة السعيدة، ذكرى 47 لتخليد المسيرة الخضراء المظفرة، بهذه المناسبة كنقدموا بالتهاني والتحية سيدنا صاحب الجلالة محمد السادس نصر الله. والحمد لله بهذه المناسبة ارتأت مؤسسة البلابل للثقافة والفن باش تحيي هذه السهرة، والحمد لله كانت سهرة ممتازة رفقة فايف ستار سيدي طارق والمطرب الكبير سيدي زهير الحلو وميمة بن زويل المطربة الكبيرة ما شاء الله، وكان معنا النجم ما شاء الله سيدي مراد البوريقي. والحمد لله احنا فرحانين اللي يعني اشتغلنا يعني فرقة البلابل للموسيقى حياة السهرة، وكنشكركم. يقاوم قدرة الصبر. السلام عليكم، معكم مراد بوريقي. طبعا انا جد سعيد ومحظوظ انني نكون في هذا الحفل البهيج ديال مقاطعه الصخور السوداء، احتفالا بواحد الذكرى عزيزه على قلوب المغاربة كاملين، الا وهي ذكرى المسيرة الخضراء المظفره، اللي بالنسبة لنا حنايا ذكرى غالية وذكرى استرداد جزء مهم من ارضنا الحبيبة المغرب، اللي هي الصحراء المغربية. والحمد لله هذا اصبح عيد وطني وعيد بالنسبة للمغاربة كاملين، لا داخل الوطن ولا خارج الوطن. وطبعا كيف قلت لك انا جد سعيد ومسرور انني نكون في هذا اليوم كنشارك المغاربة هذا الحفل البهيج، وكنتمنى ندخلوا عليهم بعض السرور وبعض البهجة ان شاء الله في هذا اليوم المبارك. زيد 2000 على 2000، زيد 2000، زيد 2000، زيد 2000، زيد 2000. السلام عليكم، معكم الفنان طارق برداد فايف ستار. اولا انا جد سعيد بالتواجد ديالي في هذا الحفل هذا، كنشكر الناس المنظمين، كنشكر الفنانين اللي حضروا معنا، كنشكر هاد الناس الجمهور اللي حضروا معنا في هذه الامسيه الزوينة، تخليدا للذكرى 47 للمسيره الخضراء. انا جد فرحان، اول حاجة فرحان باش نتقابل الناس اللي يعني كما كتعرفوا ان كان الكوفيد شحال هذه ما شفنا الناس online في en plein public يعني في الزنقة. انا فرحان بزاف في هذه المناسبة هذه، كنتمنى ندوزو وقيت زوين ان شاء الله مع هاد الناس هادو، وسعيد بالحضور ديال الفنانين صحابي اللي شحال هذه ما شفتهم حتى هما معنا. شنو نقول لك، شعور لا يوصف، شحال هذه ما خدمنا بحال هكا يعني مع الناس en plein public. المسيرة الخضراء كتعني للمغاربة كاملين الشيء الكثير، لان كما كتعرفوا كان الخطاب ديال صاحب الجلاله المغفور له الحسن الثاني، اللي دار الخطاب باش الناس يمشيو يشاركوا في المسيره، جدودنا والاباء ديالنا كلشي شارك. يعني هذا النهار هذا يعني بحال قلتي ذكرى خالدة في القلوب وفي العقول ديال جميع المغاربة، ودائما دائما شعارنا الله الوطن الملك. Peace. الله أكبر، الله. أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك صبحت حرة. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك صبحت حرة. مورتنا لازم نكتب المسيرة الخضراء، مورتنا لازم نكتب المسيرة الخضراء. الله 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 الله. سنقف وقفة رجل واحد ونسير بنظام واتباع.